الذين ربنا فاغفر لنا ذنوبنا
القوي يا حافظ السبع الطوال وسورة الرحمن والأنفال والفرقان يا قارئ القرآن دعو قلوبنا بتلاوة تزدان بالإحسان هنيئا مريئا والداك عليهما ملابس أنوار وتاب ما شاء الله ربنا فاغفر لنا ذنوبنا وكفر عنا سيئاتنا تجري من تحتها الأنهار
الله يزيدك ما شاء الله بارك الله احسنت واجملت يا شيخ بارك الله جوابي جواب قد أفلح من تزكى